يا اهلا وسهلا، مساء الخير عليكم، على سلامتكم ومرحبا بكم. ال parking تاع الخلايع، هذا هو ال parking اللي جاي في ال Parc Mall اللي قلت لكم كل ما نروح ليه محتمه انا toujours. شوفوا، نحوس stationnement à l'extérieur، كي ما يكونش je suis obligée ندخل الداخل، surtout اذا كان عندي شغل. على بالكم الرعب الرعب، surtout الا جيت في الليل، n'en parlons pas. تلقاي الدعوة خاليه، ما تلقاي حتى واحد، يعني زهرت لك الا لقيتي agent، وزيد لازم تهبطي deux étages ولا trois étages لتحت. شوفوا، الله الله، عبالكم البوليكا البوليكا، غير الا vraiment تحتمت نجي هنا. قولوا لي نتوما كيما انا، sûrement اللي جيتو لهنايا كامل خفتوا من هذا ال parking. الله يبارك واسع، ça fait plaisir، بصح كون بقى كاين des agents يجوزوا شوية اناره، شوية كاين des fois وين جوايه الاناره وما فيهاش بالطبع. En tous les cas، الا صارت لكم كيما انا، يحكمكم الرعب كي جيتوا لهنا ولا في parking واحد اخر، قولوا لنا ليه باش نعملوا حسابنا. قبل ما نبداو la vidéo تاع اليوم المشوقه الحنونه البنونه، نقول لكم ما تنساوش تدخلوا الانستغرام تاعي وديروا اشتراك، parce que بزاف بزاف مسابقات و des cadeaux بزاف شابين نحطهم هنا في الانستغرام وما راكوش تلحقوا عليهم. ماذا بيا تشتركوا، ماذا بيا تشاركوا في المسابقات وتربحوا des journées في les spas، تربحوا par exemple عشاء لشخصين، تربحوا même ربحتكم même في وهران في les Andalouses. Donc ادخلوا، اللي مازال ما اشتركش في القناة تاعي تاع الانستغرام سلطانه DZ، ادخلوا واشتركوا. كما قلت لكم، هنا المضرب هذا نجي ليه غير اذا تحتمت. عندي واحد قريب عام وبنتي ماما حبيت نروح واحد الحانوت، واحد supérette يبيعك وتعرفوا تاع شناهو les autocollants تاع الكوريين. قولوا لي، sûrement sûrement نتوما تاني عندكم un adolescent اللي يحب هاد الصوالح. انا عندي les deux filles، beaucoup plus الكبيرة مهبلتني، غير تشوف شنو في الطريق ماما ماما. نقولها وشنو؟ شغل شوفوا، c'est l'adolescence، je comprends، عندهم ميكيات يحبوهم، عندهم كنت تعرفوا بلا ما نهضروا على les personnages هذوك اللي يغنوا هادو، ما كنت تعرفوا بلا ما نسيتيو الاسماوات، مهبلتني عليهم. شوفوا، كاين des produits. على كل حال، انا شوفوا واش نحب، انا نحب les sushis، les sushis نحبهم نموت عليهم. حوايج واحد اخرين bon ما عندي حاجه، كيما هادي par exemple حبتها بنتي، mais كاينين ما نعرفش نطيبهم، لازم vérifier تاني لا حلال. L'essentiel نحيتها لها من قلبها وجبتها لهنا وبردت لها قلبها، mais انا ما على باليش بلي الدعوة سخونة غاليه، les produits كاع غاليين. Donc انا par exemple نحب les sushis، وعلى بالكم les sushis minimum 2200 يعطيك واحد 8 10 حبات. كانوا يديروا 1600، بعد ولاو 1800، بعد ولاو يديروا 2200. لواحد الوقت tellement انا نحبهم، بعد ما سيتهم ولادي تاني، محمد الاخر الله يبارك يحبهم، كنت حندير une formation تاع les sushis كيفاش تخدميهم. La formation الله يبارك دير 1.5 مليون basique الاولى، كاين ستاد 2، ستاد 3. من بعد هذيك la locale قلت لكم نقول الاخر، هذيك la formation déjà دير 1.5 مليون، وزيد les ingrédients الله يبارك بقرا وبنتها، وزيد هذيك الحطبه اللي واسيو فيها، تسمى même يعني الصوالح اللي تخدمي بهم sont trop chers. قلت لها لا لا، ما ندير ni formation، كي تنفح لي انا نروح ناكل ونحط الشي اللي كتب ربي. البايط هذوك على بالكم تموتوا بالضحك كي حليناهم كرامبيط. قلت لها يا بنتي لو كان كرامبيط sauce tomate ندير لك قدره. ايا قلت لك جبتها لهنايا، شوفوا c'est le rêve تاعها، قعدت هنا واحد السويعه. ايوا bon، الحاجة اللي تمسيها قلت لكم من النار تشعل. قلت لها ما نقدرش نشري كلش، نشري حبيبات هكا، يعني نحيهم من قلبك، يعني الشهوة هذيك كلعيها من قلبك. Mais شوفوا الله يبارك، alors داو الهي حلال antique bien، voilà كيما راكم تشوفوا. انا نحب هذيك la sauce sucrée، هذيك تعجبني في les spaghettis في. Donc دينا واش كتب ربي وجوزت قلت لكم واحد السويعه هنايا تلقوشي ما نعرف وين راهي. الله يبارك كاين كلش، كاين كاع واش تقدري تشوفيه. Par exemple في la télé تحبي تاكليه تتشهايه، الواحد يكون بالجوف، on sait jamais. هادي bonne adresse في ال Parc Mall تاع المحمديه. Voilà، قلت لكم كي يجوا الامتحانات نقعدوا غير نقلشوا ونسايسوا ونديروا لهم خاطرهم وغير باش يطلبوا، بصح جيبوا لنا باك شوية نقاط شابين كيما رانا نتعبوا. اسيدي اعطونا شي رانا نتعبوا عليه، شي رانا نخلصوا عليكم comme cours de soutien، التقلاق والدنيا. كان كيما قال واحد مقال يعطونا برك واش نعطيو لهم، هذا ما كان يكون كاين توازن. Donc قلت لكم voilà، يعني حنا واش ندو. يعني اللي تشوفيها لو كنت تدي باطا باطا fortune. راه كاين كلش كلش كلش، les herbes باش تخدمي les sushis، كاين même حطبات لي واسيب عندهم كل حاجه. Bon هادوما تاع الكيلو اللي من هيك تشوفوا من droite، bien sûr تاع les restaurants. Voilà، قولوا لي نتوما كيفاش راكم مع الامتحانات؟ راكم تقلشوا؟ راكم تحبروا؟ راكم تدبروا؟ Voilà، شوفوا الله يبارك واش شرينا، حاجة خفيفه. بعدا قلت لكم هاد الباطه هذه تاع الحديد، كرمبيط، كرمبيط en sauce. قلت لها يا بنتي شرينا زوج بايط، الوحدة دير 45,000، لو كان شرينا راس كرمبيط نديرو به حاله. Voilà، هادو ما نعرفش شحال تقامولي، يعني quand même يعني تقامولي. الحاصل دوك نروحو للدار ونسيوهم ونشوفوا الذوق تاعهم الى بنين ولا لا. العمي قلت لكم نتوما كيفاش حوالكم مع الامتحانات؟ مازلنا ان شاء الله السمانه هذه تخلص والسمانه اللي راهي جاية ونتهناو من الامتحانات. La pression، على بالي la pression. شوفوا وليت vraiment من شغل ما نتكلش على ولادي في l'école، نخاف la concentration تاعهم، يعني شغل لازم نعاونهم ب les cours و les cours الله يبارك. شوفوا les prix هنا راه واقيلا 400 وشي، شفتو؟ Ni فطور ni عشاء، rien du tout، غير تبناج تما ندوقو برك. Donc قلت لكم vraiment يعني ما نقدرش نستغنى على les cours، يجيب لي ربي لو كان نستغنى على les cours. شو ما عندهمش ولادي هذيك ايه 510، ما عندهمش هذيك، الله الله، ما عندهمش هذيك تاع يقراو. هما يقراو بلا، وني نشوف كاع دراري، ماشي غير ولادي، اللي نسقسيها تقول لي ولادي ما يحبوش يقراو. شغل ماشي كيما بكري كنا نحبوا حنا نقراو. بكري حنا كانت عندنا la volonté، حنا نحوسو وما عندناش التاويل اللي راه عندهم دوكا، واش من الانترنت واش. هنا كيما راكم تشوفوا راهي حكمتني جريه، ونسيت كروسي وين قاريتها، وهنا راني نجري. Vraiment انا خوافه، قلت لكم حاجة كبيرة هكا نمشي في الليالي ما نخافش، mais انا نخاف الغول كيما دراري صغار. صافي كي دخلت بكم تلفت لي، طلعت في اسانسور وهبطت في اسانسور واحدة اخرى، قعدت نجري باش لقيت كروستي. ومن بعد شوف ما نخممش انا. واش قال لي وليدي؟ بنتي ماما ماما شعلي باك المفتاح دوك تصوني نشوفوا وين راهي. Finalement كيف كيما كان الحال، حتى صوني سمعت تيتين رحنا جرينا. Donc vraiment شوفوا ما شغل dommage يعني كبير الله يبارك، نحسو ماشي مهيئ، ماشي propre، الوحش الوحش فيه الوحش. الحاصل والفايده خاوتي خياتي، راني قلت لكم ما تنساوش تشاركوا. هاد الخميس كاين سحب تاع زوج يعني مسابقات، كنت خليتهم قوجه 15 يوم. على كل حال روحوا للانستغرام، كاين مسابقة تاع la société nettoyage، تلقاوهم يعني في les reels تاع la société nettoyage ماسينات برو، اللي راح يكون فيها ثلاث جوائز الله يبارك. كاين فيها une journée de nettoyage، une journée de nettoyage تربحها مشتركه، يجوا لدارها يديروا لها une journée de nettoyage. الله الله تتهنى. الجائزة الزوجة normalement كاين واحد ال balai، الله الله، balai normalement تاع balai magique. الثالثة راح تربح ان شاء الله un ensemble de produits détergents. وكاين مسابقة تاع واحد l'institut de beauté والماشطه اللي vraiment هادوك يعني تاني الله يبارك، وحده حتربح ان شاء الله une pédicure et une manicure للزوج. الزوجة راح تربح un soin de visage hydrafacial ولا كاش عفسه بالطبع والشان. والثالثة راح تربح un soin تاع les cheveux، يعني كيفاش يقولوا هذاك، ماشي كيغاتين يا ربي العزيز، un soin cheveux. على كل حال روحوا الانستغرام، اللي مازال ما شاركتش في القناة روحي شاركي في القناه، ديري اشتراك وروحي شوفي على les cadeaux وين درناهم مسابقات، وتبعي برك الخطوات ان شاء الله تشاركي وتربحي. هنا يا خاوتي روحنا نسيو، هما صاحبنا، il faut dire la vérité، les épices تاعهم هايلين. قلت لكم on a confirmé بلي حلال، وشنو ماشي شبعه، يعني تبناجه كنت عارفو يا خاوتي. حتمت عليا وتهاكي شفتي ها 500 وشي، ما تعشينا ما كلينا ما شربنا ما شبعنا، قعدنا في البنك رانا نبنجو. نحيدها لها على كل حال من خاطرها. L'emballage بزاف شباب، شوفوا هاد l'emballage كاع تلقيه بالك غالي على le contenu، l'emballage كاع لهاد شوية تاع la pâte. الاخر ال marketing كان عماه، حنا اتيرانا هذاك l'emballage. هاد الشيء كون شفتوه، شفنا par exemple نقولوا في sachet هكا محطوط، ما اتيريني ما يجبدني ما والو، mais l'emballage nous a captés. خاوتي خياتي نجوزو ان شاء الله هاد الامتحان بالصحة والهنا، ويقراو وليداتنا ونتهلاو فيهم. واش من القهوة حليب، واش من الكاطو العشيه، واش من العشاء، واش من الفطور، واش من المصروف هاد السيمانه. بعد ندورو عليهم، اللي ما يقراش يخلصها غاليه. Alors الروز vraiment ما عجبنيش صراحه. هذاك الاندومي شويه، mais الروز والو. قلت لكم ان شاء الله مور الامتحانات راح يكون كاين programme شباب وكاين فيديوهات شابين وكاين مناطق ومضارب نروحوا ليهم ان شاء الله، نروحوا ensemble. وكاين تاني صوالح اللي كنت صورتهم déjà مازال ما حطيتهمش. خوتي خياتي، ما تنساوش تشاركوا في القناة تاعي في الانستغرام سلطانه ديزاد. بقى لي غنقول تهلاو في روحكم، خليكم مع المرض شابه اللي جاية في بلادنا. Bon، l'extérieur شوية ماشي مهيئ كيما راكم تشوفوا الكوارط، mais معليش، الله غالب، هذه هي الجزائر. معليش، حنا concentrer على tout ce qui est ايجابي، الطبيعه، وان شاء الله يهديهم ربي وينقيو لنا الصوالح برا. خوتي خياتي، تهلاو لي في عمارتكم، تهلاو لي في رواحتكم. تلاقاو bien sûr في les prochaines vidéos. Ciao ciao l'équipe، ciao ciao.